عسلامة يا جماعة، باش نعملوا مع بعضنا اليوم dessert ساهل وبنين على الاخر، ينجح للعشوية ولا للسهرية. des verrines كنافة باش نزينوهم بطريفات اناناس، راهو بنة مش normal. تابعوا معايا ال recette واكيد باش تعجبكم. اول حاجة خديت الكنافة متاعي، بالنسبة لي انا خديت 300 غرام، نجمو تاخذوا ال quantité اللي تحبوا عليها. حاولت نرحيها هكا شوية بال hachoir والا بالمقص كيف كيف. حطيتها في قلاية، حطيت عليها سكر محاور حكاية مغرفتين ثلاثة، ومن بعد باش نحط عليها الزبدة والا مارغرين، اشطر ال quantité متاع الكنافة. وباش نبقى هكا نحرك فيها على الغاز للي يتبدل لونها وتاخذ la couleur dorée كيما تشوفوا فيها في الفيديو. من بعديك باش ناخو حكاية 200 ولا 250 مليلتر crème liquide، زدت عليها sachet crème chantilly وحكة كاملة crème fraîche. لهنا باش نحط شوية نستلي، bien sûr الحلاوة حسب ما تحبوا انتوما، وباش نركضهم بالباهي. تنجموا تحطوا عسل والا سكر محور. C'est bon، لهنا الكريم تاعي حاضرة. باش ناخو حكة لهنا اناناس مقصوص حاضر كيما هكاكا، باش نحط couche متاع كنافة، couche crème، وباش نحط من بعديك الاناناس ونكمل هكاكا حتى لين يتعبى الكاس. باش نكمل الكيسان الكل هكاكا باش نزين من فوق بطريفة اناناس. وهذه هي ال recette، هاكم شفتوها سهلة ماهلة وبنينة على الاخر، جربوها.